بالنسبة للنساء اللي عندهم مشكل في السيلوليت وكذلك الخطوط. اليوم جبت لكم افضل المكونات اللي كتعالج هذه المشاكل، وكذلك عندها فوائد اخرى. التفال ديال القهوة او الخمله ديال القهوه، دوك البقايا ديال القهوة اللي كنلوحو فصعيدا ما خصناش نلوحوهم لان عندهم بزاف فوائد للبشره والشعر. اول حاجة، الا خدينا ملعقة من التفال ديال القهوة وخلطناها مع ملعقة ديال زيت جوز الهند ال coco ودهنا بهم المنطقة اللي عندنا فيها الخطوط او السيلوليت، كيقضي عليهم نهائيا، وكذلك كتعتبر مقشر طبيعي اي gommage. اذا خدينا ملعقة من التفال وملعقه من العسل الحر وملعقه من زيت ال coco وحكينا بهم وجهها، كيزيل الاوساخ وكتعتبر مقشر طبيعي، وكذلك كتعتبر محفز طبيعي لنمو الشعر وكيمنع تساقط الشعر. يعني الا خدينا ملعقة منه وخلطناها بالماء وحكينا بها فروه الراس، كيمنع تساقط الشعر، وكما قلت لكم كيرجع لون الشعر طبيعي. قبل ما نسالي الفيديو، نذكر بان pack السيدات بمناسبة سنة 2024 باقي مستمر، فقط 180 درهم، خمسة المنتوجات اللي فيهم لحسه، كريم ديال اوكيبي والحلبه اللي كيكبر المناطق، تحاميل، 30 من التحاميل العنبر الحره، العكر الفاسي والنيله الزرقاء، فقط 180 درهم، زائد ان التوصيل بالمجان جميع المدن المغربيه، يعني فيما كنتي في المغرب غيوصلك ال pack. كلشي partager الفيديو يوصل اكثر عدد ديال الناس، وشكرا.